مشاهدينا الافاضل، طابت اوقاتكم. نشرة اخبار الفضائيه الاريتريه لهذه الفتره يقدمها لكم محمود عبد الله بكفاح، والتي نستهلها باهم وابرز العناوين. اذاعه صوت الجماهير الاريتريه تحتفل بالذكرى الخامسه والعشرين لانطلاق برنامج لغه النارا. تكريم المعلمين المثاليين والطلاب المتفوقين في الاقليم الاوسط. الموظفون والطلاب يتبرعون بأكثر من 500 كيس دم لإثراء بنك الدم الوطني. وهجوم مباغت لحركة حماس على إسرائيل في عملية غير مسبوقة. بوتين يعطي الضوء الأخضر لتسليم أوزباكستان الغاز الروسي. وتركيا تشن ضربات جوية جديدة على مواقع المسلحين الأكراد في سوريا. مرحبا بكم من العناوين إلى التفاصيل. احتفلت إذاعة صوت الجماهير الإريترية بالذكرى الخامسة والعشرين لانطلاق برنامج لغة النارا يومي الخامس والسادس من أكتوبر في مديرية غونيا بالقاش بركة. وقال المدير التنفيذي لمديرية غونيا سيد أبو بكر محمد إدريس في حديثه خلال هذا الحدث الذي تم تنسيقه من قبل قسم الراديو وإدارة المديرية أن اختيار مديريته لاستضافة الاحتفال يحمل المسؤولية لكل المواطنين المقيمين في المديرية. وقال رئيس لجنة لغة النار السيد عبد الله الأمين تيتا أن الأبحاث السابقة مهدت الطريق لإدخال لغة صحيحة لجميع لهجات اللغة. وذكر الصحفي عبد الرحيم إدريس أحد مؤسسي برنامج لغة النار العلماء والمهنيين والمجتمع بشكل عام ومتحدثي لغة النار بشكل خاص بتقديم مساهمات شاملة لتطوير برنامج لغة النار الذي يديره عدد صغير من الصحفيين. وأوضح دور ومساهمة البرنامج في المجالات الاجتماعية والاقتصادية والسياسية والجوانب الثقافية للمجتمع. وقال حاكم إقليم القاش بركة السفير محمود علي حروي أن مساهمة صوت الجماهير بجميع لغات البلاد هي جزء من الجهود الرامية إلى إرساء العدالة الاجتماعية. وحث المثقفين والجهات المؤثرة والأعيان والشباب على المشاركة الفاعلة. هذا وتم توزيع الجوائز والحوافز على الفائزين في مسابقة المعلومات العامة بين المعلمين من مناطق غونيا وشامبوكو وبارنتو وموغولو. كرم فرع وزارة التعليم بالإقليم الأوسط بمناسبة الخامس من أكتوبر اليوم العالمي للمعلم 13 معلما نموذجيا. وقال مسؤول التعليم في الإقليم الأوسط الأستاذ بلاي هبتجابر في الحفل الذي أقيم بقاعة المركز الثقافي اليوم السابع من أكتوبر أن هذا اليوم هو يوم لتعزيز مبادرتنا ويوم نعزز فيه مهمتنا التعليمية ونجدد فيها عهدنا داعيا المعلمين إلى تعزيز مبادرتهم والتزامهم بتحقيق نتائج عالية وتنظيم دورات تدريبية لتحسين معاييرهم وكفاءاتهم. وقال رئيس فرع نقابة المعلمين بالإقليم الأستاذ فورقي جرزجهير أن يوم المعلم العالمي يذكر المعلمين بلعب دور فعال في عملية التدريس والتعلم، مهنئا الفائزين بالجوائز التحفيزية. تم الاحتفال باليوم العالمي للمعلمين للمرة 30 في العالم وللمرة 27 في بلادنا. وكان احتفال هذا العام تحت شعار فلنعمل لمعالجة النقص في أعداد المعلمين على المستوى العالمي. من ناحية أخرى منحت مدرسة سنبل الثانوية في أسمرة 68 طالبا من طلاب الدفعة 35 للخدمة الوطنية جوائز تحفيزية لحصولهم على درجات عالية في امتحان الشهادة الثانوية الوطنية، أي ما بين 3.6 إلى 4 نقاط. وقال مدير المدرسة الأستاذ نقاسي ولدو أن 23 من الفائزين حصلوا على العلامات الكاملة وهنأ الفائزين وأولياء أمورهم. وقال الطلاب بدورهم أن الجوائز التشجيعية التي حصلوا عليها ستمنحهم الروح المعنوية والحافز لرحلتهم الأكاديمية القادمة. وقال رئيس مكتب التعليم بالجنوب الغربي الأستاذ سسفاي تخصي ومديرة مديرية سنبل السيدة تسقى إلياس أن مدرسة سنبل الثانوية نجحت في اجتياز 46% من طلابها هذا العام نتيجة للجهود المشتركة التي بذلها الطلاب والمعلمون ولجنة أولياء الأمور. تبرع طلاب وموظفو المؤسسات المختلفة ب 511 كيس دم خلال الفترة من الثالث وحتى السابع من أكتوبر ضمن مبادرتهم لإثراء محتويات بنك الدم الوطني. وبناء على ذلك تبرع طلاب ومعلمي مدرسة سنبل الداخلية ب 117 كيس دم، وطلاب مدرسة ماي نفحي الثانوية ب 252 كيس دم، وأعضاء مكتب المراجع العام ب 36 كيس دم. فيما تبرع طلاب ومعلمي نادي دارس اللغة العربية بالاتحاد الوطني للشباب وطلبة إريتريا ب 41 كيس دم، وأعضاء جمعية الدفعة الأولى للخدمة الوطنية التعاونية ب 50 كيس دم.
بالإضافة إلى ذلك تبرع أعضاء جمعيات ومتطوعون آخرون ب115 كيس دم. وحث أعضاء الدفعة الأولى لجمعية الخدمة الوطنية التعاونية كل مواطن على التبرع بالدم فرديا أو جماعيا لإنقاذ حياة مواطنيهم المتضررين. وقال الممرض محاري أبراهام رئيس خدمات التبرع بالدم في بنك الدم الوطني أن التبرع بالدم كان يهدف إلى ضمان إمدادات الدم الكافية لعملية جراحة قلب الأطفال التي ستستغرق أسبوعين في مستشفى أوروتا الوطني المرجعي. وقال الممرض محاري أنه تم جمع أكثر من 7000 كيس دم في الأشهر الستة الماضية من خلال التنسيق الجيد بين بنك الدم الوطني والجمعية الوطنية للمتبرعين الطوعيين بالدم. تبرع الإريتريون المقيمون في مختلف دول المهجر بمبلغ 108,665 دولارا كنديا و31270 دولارا أمريكيا و8000 كرونر سويدي لدعم أسر الشهداء وصندوق أمانة الشهداء. وأفادت وزارة العمل والرعاية الاجتماعية بأن المواطنين أبدي تخلي وألم مسكين المقيمان في لانجلي بكندا تبرع بمبلغ 12,960 دولار، والجالية الإريترية الكندية في كيتشنر ووترلو بمبلغ 5,000 دولار، والمواطن بهبلون في الساهية المقيم في ريتشموند بمبلغ 3,600 دولار. وساهم الإريتريين المهتمون في ويندسور بمبلغ 3,500 دولار كندي. كما تبرع المواطن داويد كفل المقيم في كالاغاري بمبلغ 3,240 دولار، ومجموعة ليتريج المهتمة بمبلغ 1,440 دولارا، وجمعية السلام للمرأة في ساسكاتون بمبلغ 480 دولار. وتبرع 34 مواطنا يعيشون في مدن كندية مختلفة بمبلغ 26,345 دولار كندي. وتبرع 32 مواطنا آخرين بمبلغ 13,870 دولارا أمريكيا. وعلى الصعيد نفسه تبرع مواطنان مقيمان في السويد بمبلغ 1,440 دولارا. وتبرعت عائلة أبراهام فاسيل والسيدة أبا باقدي المقيمة في ألمانيا بمبلغ 1,440 دولار. وتبرعت الجالية الإريترية في نوربيرغ في السويد بمبلغ 8,000 كرونر سويدي. في غضون ذلك تبرع الإريتريون في كالاغاري ب 15,740 دولار كندي، وأدمونت ب 12,470، وتورنتو ب 9,683 دولار كندي، وهاملتون ب 7,440 دولار كندي، وساسكوتون ب 7,430 دولارا كنديا و100 دولار أمريكي. وتبرع الإريتريون المقيمون في غالف بمبلغ 5,440 دولارا كنديا و100 دولار أمريكي، بينما تبرع الإريتريون في بروكس ب 2,575 دولارا كنديا، وفانكوفلا ب 2,477 دولارا كنديا، وريغايان ب 1,425 دولارا كنديا و300 دولار أمريكي، ومونتريال ب 1,440 دولارا كنديا لصندوق أمانة الشهداء. تلقى 123 شابا من مديرية دباروا دورة تدريبية مهنية ل3 أشهر في مجالات تصفيف الشعر وتركيب معدات الطاقة الشمسية ومد خطوط الكهرباء. وأوضح مسؤول الاتحاد الوطني للشباب والطلبة في المديرية الشاب داويت من قساب في مراسم التخرج في 5 أكتوبر تنظيم الدورات التدريبية هذه السنة ل 817 شابا في مختلف المهن. وذكر مسؤول الاتحاد فرع الإقليم الجنوبي السيد قرماي قبرو المتدربين بضرورة تطوير القدرات لإيصال التدريب إلى المبتقى. وأشاد مدير مديرية دباروا سيد فريود جيل تخلاي مانوت بالدورات التدريبية التي ينظمها الاتحاد الوطني للشباب والطلبة، داعيا المتدربين ليكونوا مؤثرين بالعمل التطبيقي. مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوافيكم بالأخبار العالمية، فابقوا معنا. مرحبا بكم. على الصعيد العالمي، في عملية غير مسبوقة نفذت حركة المقاومة الإسلامية الفلسطينية حماس أكبر هجوم لها على إسرائيل منذ سنوات، إذ أطلقت وابلا من الصواريخ من قطاع غزة، بالإضافة إلى عبور مسلحين السياج الحدودي. وإثر ذلك قالت إسرائيل أنها على شفا حرب وبدأت شن ضربات على أهداف لحماس في غزة. وذكرت وسائل إعلام إسرائيلية أن هنالك معارك جارية بين مجموعات من المسلحين الفلسطينيين وقوات الأمن في جنوب إسرائيل.
وأعلن مصدر طبي إسرائيلي سقوط أكثر من 250 قتيلا على الأقل في إسرائيل في عمليات التوغل التي نفذتها حركة حماس، فيما قتل أكثر من 200 فلسطيني على الأقل في غزة بغارات جوية على القطاع. وبينما أعلن الجيش الإسرائيلي حالة التأهب للحرب، قال الجناح المسلح للحركة أنه تم إطلاق أكثر من 5000 صاروخ مع بدء عملية طوفان الأقصى، وأعلن عن وقوع أسرى إسرائيليين في أيدي مقاتليه. أعطى الرئيس الروسي فلاديمير بوتين الضوء الأخضر لتسليم أوزباكستان الغاز الروسي عبر كازاخستان، في حين يعاني قطاع الغاز الروسي من العقوبات الغربية المرتبطة بالحرب في أوكرانيا. وأعلن الرئيس الروسي إلى جانب نظيريه الأوزبكي شوكت ميردياف والكازاخستاني قاسم جومار توكايف اللذين قدما إلى مقر إقامته قرب موسكو لحضور حفل رسمي لبدء التسليم عبر دائرة الفيديو المغلقة منح الإذن. وقال بوتين هذا أكبر مشروع ثلاثي للطاقة بين روسيا وهاتين الجمهوريتين السوفيتين السابقتين في آسيا الوسطى. وأكد بوتين: نحن منفتحون على المزيد من التعاون، مضيفا أن هذا الأمر من ضمن المواضيع المطروحة للنقاش بين القادة الثلاث. شنت تركيا ضربات جوية جديدة على مواقع تابعة للمسلحين الأكراد في شمال سوريا حسب ما أعلنت عنه أنقرة، ردا على هجوم استهدف وزارة الداخلية وأدى إلى إصابة شرطيين وتبناه فرع تابع لحزب العمال الكردستاني. وتستهدف العملية التركية بشكل رئيسي منشآت النفط ومرافق الطاقة التي تسيطر عليها وحدات حماية الشعب الكردية. وجاء الإعلان بعد ساعات فقط من مناقشة وزير الخارجية هاكان فيدان مع نظيره الأمريكي أنتوني بلينكين إسقاط الولايات المتحدة طائرة مسيرة مقاتلة تركية تشارك في العمليات في سوريا. وفي ذات السياق أعلنت وزارة الدفاع التركية عن قصف 15 هدفا كرديا في شمال سوريا، شملت الأهداف مغارات وملاجئ تستخدمها القوات الكردية المتحالفة مع الولايات المتحدة في مكافحة تنظيم الدولة الإسلامية. في الخبر الأخير، قررت السلطات الفرنسية إغلاق 7 مدارس تضم 1500 طالب بسبب انتشار بق الفراش. وعقدت الحكومة سلسلة اجتماعات الأسبوع الجاري للبحث في تزايد حالات الإبلاغ عن انتشار هذه الحشرة في وقت تستضيف البلاد كأس العالم للريغبي وتستعد لأولمبياد باريس 2024. ويعتقد أن عشر الأسر الفرنسية عانت من مشكلة بق الفراش خلال السنوات القليلة الماضية، عادة ما تكلف عملية التطهير مئات عدة من اليورو. في نهاية النشرة لكم تذكير بأبرز ما جاء فيها من عناوين. إذاعة صوت الجماهير الإريترية تحتفل بالذكرى 25 لانطلاق برنامج لغة النهار. تكريم المعلمين المثاليين والطلاب المتفوقين في الإقليم الأوسط. الموظفون والطلاب يتبرعون بأكثر من 500 كيس دم لإثراء بنك الدم الوطني. هجوم مباغت لحركة حماس على إسرائيل في عملية غير مسبوقة. فلاديمير بوتين يعطي الضوء الأخضر لتسليم أوزباكستان الغاز الروسي. وتركيا تشن ضربات جوية جديدة على مواقع المسلحين الأكراد في سوريا. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة، دمتم بألف خير.